أهم أنواع الكاكاو بالعالم بلجيكا. شوكولا بلجيكي. يا خيي انت ليش بتجيب البهدله لحالك؟ ما يطلع ليش شي واحد هلا راسه مربع يقول لي انت غيران منه وانت بدك تنشهر على ظهره. انا زلمة عم بحكي بكل موضوعية وبكل مهنية. بتجيب افضل انواع الكاكاو من بلجيكا. خيي مين قال لك بلجيكا فيها كاكاو؟ افضل انواع الكاكاو موجودة بافريقيا وبالبرازيل. ببلجيكا بيستوردوا كاكاو من افريقيا ومن البرازيل وبيصنعوا افضل انواع الشوكولا اللي طبعا ما لها علاقة بالويفر اللي لك. بعدين بتستورد انسى لي بلجيكا، تستورد كاكاو من برا لتعمل لي لوح شوكولا بيعني اياه ب 18000. ليش؟ شايفني ارنب ولا انت فاتح جمعية خيرية يعني؟ بعدين بتطلع لك هديك من خمن امي ورق الموز. ورق الموز شو؟ اخر مرة عملت نص طن شوكولا. اذا بدك تخمر نص طن كاكاو بورق الموز خلدي كلها ما بكفيك خيي. بدك تحترمي عقول العالم، انت عندك 5 مليون متابع. في تجار كاكاو بيتابعوك، في اصحاب معامل شوكولا بيتابعوك، في عالم إلها بالمطبخ بتتابعك. الخبرية اللي عم تحكيها دجاجه خوتها طالعه من العصفوريه ما بتصدقها. يا اخي بدكش تحترمي عقول العالم، احترم اسمك، نسمي الدكتور فوت خيي. لك خاف الله لاتنا يا زلمة، مش مهم انه عملنا فيديو كبيناه على ال social media. بهدلت حالك الله يجرسك.